اليوم مع بعضنا باش نعملو فرماج تارتيني. المكونات موجودين في كل دار، طريقة اقتصادية على الاخر وكمية وفيرة جدا. باهي قبل ما نبداو في دبارتنا اليوم نحب نقول ان غرو ميرسي، عايشكم ميرسي برشا برشا للي زابوني اللي قاعدين يتزيدوا ولي كومونتير اللي يجوني كي نهبط معناتها فكره نتاع الدباره وكل. برشا يقولوا لي جربنا وصفتك وكانت ناجحه ومحلاها وكل شيء، نفرح على الاخر. يعيشكم وميرسي وان شاء الله من حسن الى احسن، ونكون ديما هكا نجيب حاجات تنفعكم وتفرحوا بيهم. باهي وتو نبداو في دبارتنا. كيما قلت لكم اليوم باش نعملوا فروماج تارتيني. هذاك الجبن المطبوخ. الجبنه هذه كل واحد كيفاش يحب يعملها. الحاجه اللي تتميز بها انك انت تنجم تعملها لجماعه الهيلثي، تنجم تعملها للصغار، وتنجم تعملها للعباد النورمال. كيفاش الفرق بيناتهم؟ كي باش تعملها للبيبيات لهنا خاطر المكون نتاعنا الرئيسي والاساسي هو الحليب. كي باش تعملوها للصغار تحط لهم حليب كامل دسم، كي باش تعملها النورمال تحط نص دسم ولا دسم كيما تحب انت. والهيلثي تعملوا الحليب اللايت. معناتها هنا باش تعمل فرماج حسب ذوقك انت. هذه الحاجه اللي بالحق باهيه، ابار انه هو اقتصادي على الاخر ويوفر بالكدا. ولهنا باش نوريكم حتى نص ايتر حليب. نص ايتر حليب هذه بعدها باش تعطيني فرماج قريب كيلو غربع، معناتها باش يكثر وتولي عندي كميه وفيره وباهيه وتشد ويصبر معنا. كي تحطوا معناتها في الفريجيدير يصبر معنا، معناتها يقعد قرابيت جمعتين وهو معناتها مريقل على الاخر. المطعم تاعو ما يتبدلش، سامحوني. المطعم نتاعو ما يتبدلش، معناتها كيما طيبوا اليوم كيما تحضروا اليوم كيما بعد جمعتين تلقاه هذاك اهو. بون ما نتصورش المحله باش نصبر عليها اكثر من جمعتين ولا حتى جمعتين. انا الحق نعملوا من هنا ما جمعه تاك جمعه كل واحد ناكلوا. اول حاجه نبداو في المقادير نتاعنا ويزيني بلحتي. هذه نشي حاشتنا، بسم الله. 4 مغارف نشي اللي كان مغرفه هنا 3 و4، هذوما 4 مغارف نشي باش نزيدوا عليهم الحليب. باهي لهنا تابعوني بربي الوصفه للاخر وثبتوا في المراحل بكدا باش تعرفوا كل حاجه وقتاش باش تزيدوها. باهي لهنا باش نبداو بالحليب والنشا. هذوما اول حاجتين، 4 مغارف حليب، 4 مغارف نشا، نص ايتر حليب. ونبداو نحركوا في النشا نذوبوا فيه. ما لازمش يبدا مكعبر عنا نشا بالكليكه، لازم يذيب بالكدا قبل ما نحطوه على النار. هكايا تنجموا حتى نشي لو كيكم شاكين مازال ثم هكا كعب ولا حاجه تنجموا حتى تصفيوه. المهم ما يكونش عندنا كعابر نتاع نشي خاطر ما يطلعش معانا بعد الوصفه ما تنجحش بالكل. راهو كان نشي يبدا مكعبر ولا حاجه راهي الوصفه نتاعنا ما تنجحش. لازمنا المراحل الكل نمشيو بيهم بالكدا بالحاجه باش نتاكدوا من نجاح الوصفه نتاعنا. باهي نكون ديجا شعلت الغاز نتاعي، حطيته معناتها متوسط الحراره نتاعو. وتو هنا كي تاكدت ما عادش عندي نشي هلا. باهي تو باش نحطو على النار ونقعد نحرك فيه. ما لازمنيش نغفل عليه من التحريك، لو كان نغفل على التحريك راهو يكعبر بالحق يكعبر وسي فوتو. معناتها الحليب هذاك ما عادش نجمو نكملوا بيه. هذاك علاش لازمنا نكملوا بالتحريك المتواصل على الاخر. باهي نحطو تو على النار. باهي هنا كيما تشوفوا انا حطيتها هكا على النار ونقعد هكا نحرك على طول ما نوقفش بالكل من التحريك. باهي لهنا شفتوا كي تعقاد هكا يولي يغزر كيفاش كالكريمه. باهي تو باش نمدو مغرفه كيف ما هكا نتاع زبده ونحطوها
ونكملوا نرجعوا نخلطوه. وتوا هنا نحيتها راني من فوق النار باش نجم نخلطها على راحتي، حتى نتوما تنحيو من فوق النار باش ما تتحرق لكمش وما تغلبكمش. معناتها تنحيوها تحطوا مغرفه الزبده نتاعكم وترجعوا تخلطوا. مغرفه الزبده نتاعنا سي هاكي دخلت معاهم، رجعت اتمازجت مع الخليط كامل. توا لهنا باش نزيد عليهم، توا لهنا نطفي النار نتاعي، ما عاد حاجتي بالغاز بالكل. باه نزيد عليهم 3 ملاعق نتاع خل ونواصلوا في التحريك نتاعنا. بسم الله 2 وهذه 3. وتو باش نبداو نحركوا، نقعدوا نحركوا على رواحنا. باهي لهنا حطيت 3 مغارف نتاع الخل، مازلت ما بديتش نخلط. باش نحط عليهم بسم الله مغرفه، وهنا تقريبا 2 من الملح. هنا الملح اختياري، كل واحد قداش يحب يحط ملح، وكل واحد وشنو الملح اللي يستعملوا. فما ملح البحر، فما الملح هذا، وفما اللي يخليها من غير ملح سورتو للصغار وكل شيء. باهي تو نقعد هكا نخلط حتى لين ترجع كريميه كيف ما كانت. فوالا نغزو كيفاه. بسم الله. شفتوا القوامه نتاعها؟ نعم ماما. هكا ماما. باهي توا لهنا باش نخلط عليها فرماج ونحط معاهم ياغورت طبيعي. لهنا اللي عندي 2.5 فرماج. هو من المستحسن راهو تحط، من المستحسن تحط 3 توابع، ما تحطش 2.5، تحط 3. بنتي كليتو فرماج، تحط فرماج وتحط مع الفرماج نحطوا ياغورت طبيعي. اللي ما يحبش الياغورت الطبيعي يحط كله فرماج، يحط 6 توابع فرماج. باهي اللي يقبل الياغورت الطبيعي يحط مغرفه. ولهنايا 2 وطريف، بما انه ناقص عندي الفرماج نعوضوا بالياغورت، يعوضوا بعضهم الفرماج والياغورت. ماما. باهي ولهنا نعاود هكا نخلط شويه، وبعد مد الخلاط الكهربائي هذاك المولينكس نتاعنا ونبداو نخلطوا بيه. نوريه لكم كيفاش. فوالا هذا الفرماج نتاعنا حضر. وتوا لهنا احنا حرار كل واحد وين باش يحط. انا عندي الحكوك نتاع الكومبوت نتاع بنتي باش نحط فيهم 2 ولا 3 هذوكم باش نستحفظ بيهم، والاخرين نحطهم وحدهم. تلاقي نحطهم كلهم في الحكوك نتاع الكومبوت خير. باهي لهنا قبل ما نحط نوريهولكم كيفاش. ساعة شفتوا قداش متماسك. حطوا هكا في الضوء. اوكلا هذا مازال راهو ما بردش، وغزروا له كيفاه. والطعم نتاعو معناتها فرماج. باهي تو نحط، هي قلت لكم عندي هذو محكوك نتاع الكومبوت هكا باش نحط فيهم، وبعد نحطهم نخليهم ساعه يبردوا، بعد باش نحطهم في الفريجيدير. هذايا الفرماج نتاعنا سي بون حضر. صح لي حطيتوني قلت هذوما اسهل بلو براتيك من الكومبوتات. حبيت نعملكم حاجه، هذوما المساسه نستعملهم انا، الاخرين قلت برا على الفيديو، بعد قلت لي خليني في البراتيك نتاعي خير ماما. باهي نوريكم. هذايا مازال ديجا ما بردش، شوفوا كيفاش هكايا. وتوا نخليه كيف ما هو هكا. ماما استنى عزيزتي، نخليه يبرد، وبعد هذوما نسكرهم ونحطهم في الفريجيدير، وكل يوم نستعملهم وقت اللي حاجتي نستعملهم. وراهو مطعم الشاي ما يقعدش، ما يقعد لكم حتى شيء، يقعد لكم كان معناتها فرماج وكاو. ولا ان شاء الله تعجبكم دبارتنا اليوم، وصفتنا اليوم، تجربوها، تكتبوا لي رايكم من اللطف في لي كومونتير،
وصحة وبشفي بالمسبق.